السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ الفرخات كلها قامت تنزل ويا امهاتها، كلها قامت تنزل، قامت تلقط. هاي باقي الطيور، امهاتها بدن يبيضن من جديد، كلهم بيضن بس شلت بيضاتهن، يعني تعرفون هذا بعد انتهى الموسم. وهسه بلكت هاليومين اشيل ذن السلات وذني وذني، هاي لغيتها. هذا ابن التور كبر اماتين ما شاء الله، راح كلها اشيل سلاتهن الرافل، بس ابقي ذن التور اريد اكثرهن، لان هاي قاعدة تبيض بيضة واحدة. وذاك الفيديو اللي قبله راويتكم بيضة، بس بيضة واحدة بس طلعت فاسدة، يعني ما شادة، حطيت عليها شمرتها. هسه بلكت تبيض بيضتين، بدي اشوف بلكت تذبن غير فرخات كرث. اشوف هاي فرختهن حلوة، وهاي باقي السلافر ما شاء الله. صار عددهن 17 واحد، وإذن الفرخات الجدد من أم وأبو وحدة، يعني طيرة وحدة اللي هي هاي الأم، هاي اللي بالنص، هاي الأم والأبو، الأبو هذا الجو. هسه عافها طيرته زوج هاي بته، هاي بته وزوجها، وعاف طيرته. وبناته وينهن؟ بناته جوا صايرة ذنيته، واحد طالع على الفحل وواحد على الطيرة. هاولكم اياهن بذاك الفيديو اللي قبله، لان هيك الجو هذا والورا. ما شاء الله الفرخات زينة، صحتها زينة. وهاي الطيور الله يراكم الفرخات لان ما مبينات. لان الفرخات، لان الجو، لان كيلها الفرخات. وبعد هذا السادس، هذن ستة، هذن خمسة جوا، وهذا السادس، وهذا ابن التور. هن ذن كلهن قصة واحدة. يلا شباب طولت عليكم، تحياتي لكم، مع ألف سلامة.